السلام عليكم لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله فلكي لا نصاب بأي بلاء قبل نزول البلاء ماذا نقول؟ نقول هذا الذكر علمنا النبي الكريم أن نقول بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم نقولها تلات مرات بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم هذا الذكر إلى قلته تلات مرات لا تصبك إن شاء الله تعالى أي فاجعة لا في نفسك ولا في أهلك وأولادك ولا في مالك ولا في صحتك ولا في سمعتك لا شيء يضرك حتى سمعتك تبقى طاهرة لما تقول هذا الذكر عند الصباح والمساء حينما تصبح وحينما تمسي تلات مرات بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم فالحمد لله على كل حال يعني الكل مأجور الذي أصبه بلاء وصبر واحتسب عنده الأجر وعنده التواب الكبير ومن توفي فهو في عدد الشهداء وقد أعد الله للشهداء مقاما عالية يدخلون الجنة بلا حساب ولا عقاب ويبوأون مقعد صدق عند مالك مقتدر فالكل رابح الذي نجى هذا رابح والذي توفي حتى هو رابح والذي أصيب بشيء فصبر حتى هو رابح فمن رضي فله الرضا ومن سخط فله الصخط ربنا يختبر مقدار صبرنا واحتسابنا ورضا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العلم نقولها تلات مرات بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العلم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العلم نقولها تلات مرات بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العلم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العلم نقولها تلات مرات بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العلم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العلم نقولها تلات مرات نقولها ثلاث مرات نقولها ثلاث مرات بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العلم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العلم نقولها ثلاث مرات بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العلم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العلم نقولها تلات مرات بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العلم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العلم نقولها تلات مرات بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العلم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العلم نقولها تلات مرات بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العلم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العلم نقولها تلات مرات بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العلم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العلم نقولها تلات مرات نقولها تلات مرات نقولها تلات مرات بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العلم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العلم نقولها تلات مرات بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العلم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العلم نقولها تلات مرات بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العلم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العلم نقولها تلات مرات نقولها ثلاث مرات نقولها ثلاث مرات بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العلم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العلم نقولها ثلاث مرات بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العلم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العلم نقولها تلات مرات بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العلم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العلم نقولها تلات مرات نقولها تلات مرات بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم